خلق فضله وجعله سميعا بصيرا، ثم هداه السبيل ونصب له الدليل إما شاكرا وإما كفورا. أما الكافرون فأعتد لهم سلاسل وأغلالا وسعيرا، يعذبون بأصناف العذاب وينادون ويلا ويدعون سبورا. وأما الشاكرون فنعمهم وكرمهم ولقاهم نظرة وسرورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. فسبحان من بيده ملكوت كل شيء ولا يزال عليما قديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه بين يدي الساعة ليكون للعالمين نذيرا. وآتاه جوامع الكلم ومنابع الحكم ووعده مقاما محمودا وجعله سراجا منيرا. أما بعد، يا معشر المسلمين، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، وأحذركم يوما عبوسا قمطريرا، يوم تبلى كل نفس ولا تقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا تجد نصيرا. يومئذ يندم الإنسان ولا ينفعه الندم ويطلب العود إلى الدنيا، وهيهات أن يعود ويخرج له كتاب يلقاه منشورا. يا ابن آدم، من أصبح على الدنيا حزينا لم يزدد من الله إلا بعدا، وفي الدنيا إلا كدا، وفي الآخرة إلا جهدا، ولم يزل ممقوتا مهجورا. يا ابن آدم، ترزق بالرزق فإن الرزق مقسوم، والحريص محروم، والاستقصاء شؤوم، والأجل محتوم، وقد فاز من لم يحمل من الظلم نقيرا. يا ابن آدم، خير الحكمة خشية الله، وخير الغنى غنى القلب، وخير الزاد التقوى، وخير ما أعطيتم العافية، وكان ربك قديرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة فسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. اللهم اغفر ذنوبنا وامحو عيوبنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا، وكن لنا معينا وظهيرا، واقض حاجاتنا واشف عاهاتنا وأد ديوننا، وكفى بك مجيبا قريبا عليما خبيرا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأوصيكم بتقوى الله والمواظبة على ذكر الله. ألا خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين
وسيدنا عثمان ذي النورين كامل الحياء والوقار، وسيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الإمامين المهامين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما سيدة النساء، وعلى عميه المعظمين بين الناس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وسائر الصحابة والأخيار من المهاجرين والأنصار رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فمن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. للخلق أرسل رحمة ورحيما، صلوا عليه وسلموا تسليما. وما فقد الماضون مثل محمد ولا مثله حتى القيامة يفقد. وهل عدلت يوما رزية هالك رزية يوم مات فيه محمد. نور أضاع على البرية كلها